ونقول عيدكم مبارك. بلش يومي من ثاني يوم العيد، كنت رايحة الخياط بعد الغيولة of course، كملت يومي. Hi guys، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم حابة أغير عن الأيام اللي طافت، الفلوقات اللي طافت. حبيت إنه يكون سوالف مع أحط ميك اب، أجهز معاكم ميك اب العيد، okay؟ عيدكم مبارك. قولوا شنو سويتوا أيام أول يوم العيد؟ أنا صراحة ما أدري وين أبلش، يعني مو عارفة يعني شنو، ما في شي بقوله، يعني كل اللي بسويه كله عفوي، يعني ما أدري ليش متوترة. بلشت هذا بال corrector. اليوم ميك ابي حيل ناعم، يعني ما أبي أحط ميك اب خفيف حق زوارتنا. والله ما أدري شنو أقول لكم، ما أدري شنو أسولف. أنا يعني أحب بعد يعني شي الأجواء الهادية وال coffee ما coffee، أحس كل البنات كذي، بس يعني قلت أقول لكم. وهم بعد شنو بعد أسولف. Okay، أنا اللي ما يدري، يعني أنا كنت أول منزلة فيديوهات وكذي، بس الحين ومسحتهم. Okay، ما أحس، ما أدري، مو حابتهم يعني وايد، أحس وايد كثرت، بس عادي صح. وأنا يعني تشوفون إن أنا يعني فيديوهاتي أغلبها يوميات، عشان أنا وايد أحب أوثق اللحظات، يعني أحب يكون عندي ذكرى يعني بيوم مميز أو يعني طالعة وكذي. ما أحب إني أكون وايد رسمية معاكم، يعني كل شي قاعد تشوفونه كله بعفويتي، يعني اليوم العادي الطبيعي بالنسبة لي. طبعا هال foundation حتى خيال وخفيف ويومي صدق صدق خيال، يعني يوم بس أنا يعني يمكن باعتبارا إنه هو يكون شوي matte، أنا حسيت كذي، بس تغطيته صدق أنا okay أحس هم حطيت وايد يعني ضغطة، بس صدق يعني صدق وايد وايد حلو، حتى خيال وخفيف على البشرة، الدرجة perfect علي. يعني أنا مرة أشوف foundation كذي هالخفة. أختي أشكرها يعني مغششتني، أختي مدحت لي إياه وقالت لي جربي، وأنا جربته صدق ولا غلطة من تغطية، يعني كنا يعني حتى عادي أطلع أروح في مناسبة شي كبيرة يعني أحط فيها، بس أنا يعني هم يعني أنا ما أحتاج وايد يعني تغطية، أحب يكون medium، فهذا صدق صدق حتى حلو. Okay أحس وايد دمجت. زين الحين ما أدري شنو أحط، بلاشر ولا أحط، أحس خل أحط concealer. نعم okay خل أحط concealer من SHEGLAM، of course وايد أحب هال concealer. أبي بنات تخيلوا ما عندي ولا ما عندي ولا بلاشر، بس عندي هالاثنين من Beauty Bay، هاي درجتين بس. خلصت يعني صدق خلاص ما في مكان، يعني خلص. الحين احط البلاشر اللي دمجته بيدي. الحين وقت اثبت، ترى خلصت يعني ماني حاطة shadow كذي، يمكن احط كحل اسود، يعني كحل عيني من داخل، بس انه هذا اللي مبدئيا. يعني انا يعني اكثر شيء يعني ايه، لان ميك ابي يعني يعتمد على ال base، بس حاطة رموش، يعني رموش شي طرفية حدها حلوة. هال loose powder بعد خيال من MAC 2، Make Over 2، وايد حبيت، يعني حبيت الدرجة حيل حيل مناسبة، يعني أنصح فيها وايد. يمكن أحط تحت عيني بس. يعني مسوين like ولا اشتراك، اشتركوا، شنو ناطرين؟ تحسون ودكم ان اسوي makeup tutorial يعني كذي، يعني مو نفس اليوم، اليوم يعني عادي كنت يعني بالي اني اسولف معاكم وهذا. بس هل ودكم إنه أحط إنه makeup tutorial شي فيه تفاصيل منتجات وهذا؟ كوني أنا يعني ما عندي أي محتوى ثابت غير اليوميات. المسكرة بعد من لوريال، أحس وايد منكم تعرفونها، يعني حلوة بعد. أتوقع إني تكلمت عنها الفيديو، أول فيديو نزلته. ما شافه شوفوا، يشوف فيديوهاتي please، يعني أبي قناتي تكبر والكل الناس يعرفوني، لأن اللي ما يعرفني راح يطوفه نص عمره. وأخيرا وصلت مرحلة البلشر، حيل خيال. شوفوا، يعني أنا ما أدري راح يبين ولا لأ، بس حده خيال، يعني هم في إضاءة وكذي، يعني حيل حلو. ما أبي أتهور أحط وايد، ما كان ببالي أحط كذي يعني over، يمكن لأن حطيت شوي ايلاينر صار شوي وجهي over، بس هذا ميكابي حيل يومي وحيل حلو، يعني مثلا حق طلعة وكذي، يعني ميك اب عادي مو حيل حلو، ميك اب عادي. الحين نيي حق فقرة ال lip combo. طبعا كالعادة محلل بني من مباركية، شوفوا الماركة يعني هذا. فالحين نحط، أو أنا already حطيت. ترى هل أحط البنفسجي ولا لا اللي هو هذا، بس أتوقع لأنه ما راح أحطه، حابة يكون كذي ما له داعي. و of course gloss Essence الخيال، هاللون. شوفوا أنا الفيديو اللي طاف إني قلت لكم إني أحب هذا اللون والشفاف. أحس انقلب الفيديو شوي على makeup tutorial، بس أحس كافي. ما أنا إيش رايكم؟ مو خيال؟ حيل حيل خيال. أمبي الميك اب حيل ناعم وحلو حق طلعات. نسيت إني أسوي حواجبي، بس أمبي شوفوا حيل خيال، خصوصا الإضاءة وكذي. نسيت أحط إضاءة، ما حطيت. طبعا ما في وقت أجيب فرش ثانية، راح أعدلها بعدين، يعني إذا كانت مدموجة حيل. بس أحس أمبي شوفوا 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 زين. نقدر نقول إن أنا معتمد الفيديو اليوم يعني على أساس سوالف، بس ما أدري شنو صار. بس أتمنى أن تشتركون بقناتي وتحطوا لي like، okay؟ ويمكن بعدين مستقبلا إني أسولفكم، يعني أسولف لكم عن نفسي أكثر، لأن حاليا ما عندي يعني حابة أكون شوي عندي خصوصية، كوني جديدة على اليوتيوب. وإن شاء الله يعني تعرفوني أكثر مع الأيام. يعني أتوقع إن أنتوا تشوفوني يعني تشوفوني أكثر، يعني شلون؟ إن أنا أصور أكثر من إن أنا أسولف، فكذي. طيب finally يعني خلصت look العيد، صدق عيد، يعني الميك اب خيال، كل شي خيال، كل شي perfect. وإن شاء الله يعني مقررة إذا حابين إن يكون فيديو الجاي إن أسولف عن نفسي أكثر وأعرفكم عن نفسي أكثر، يعني سألوني أسئلة وأنا أجاوبكم، وإن شاء الله أرد على كل الأسئلة. فالحين أنا خلاص خلصت وبروح أبدل وأكمل يومي معاكم. كملت يومي بالزوارة، شربنا قهوة وكلينا sweet، وهذا كان look العيد. شوفوا وش رايكم؟ أنا عن نفسي حبيته مع الجنطة الحمراء، معطيه حتة ثانية. اعذروني إذا ما قدرت أصور مقاطع وايد بالزوارة، تعرفون يعني لهيت وكذي لجمعة أهل، الله لا يغير علينا وعليكم. وبكذي وصلنا لنهاية ال vlog، واللي ما حطت like الحين تروح بسرعة بسرعة، ما ياخذ منك ثانية، وحطي لي like وتفعلين جرس التنبيهات، واللي ما اشترك في القناة يشترك. يلا bye، اشوفكم ب vlog ثاني.